ومثل ما تشوفون تجي بهذا الشكل. حياكم الله ولد عمي. اليوم عندنا كيك وصلنا من صفحة كراميل كيك. تعالوا خلينا نشوف على الانستغرام، راح نحط لكم اياها بنهاية الفيديو. شوفوا هالكيكة اللي دزت لنا اياها. طبعا الريحة مال اللوتس كلش طيبة، بس بقى نذوق الكيكة. راقية جدا، يمكن أول مرة أشوف هيك أتفاعل. كيكة كلش طيبة، خفيفة، يعني على المواد مالتها كلش مبينة راقية، أنصحكم بيها. وهذا الفيديو هو دعم للصفحة مال كراميل كيك، وبرنسو أكيد يظل يدعم كل الصفحات، دزنا ونسوي لها إعلان. أي صفحة تريد تسوي إعلان أنا أسوي لها مجاني. أشوفكم بخير، تحياتي لكم.